أهلا بكم مشاهدينا في حوار مشترك يأتيكم من تونس. ضيوفنا هم أعضاء في الهيئة التأسيسية لصياغة مشروع الدستور، منهم من أيد المسودة الأخيرة المقترحة ومنهم من قاطع وعارضها، وهم الأستاذة رانيا الصيد عضو لجنة الحكم المحلي بالهيئة، والأستاذ عمر النعاس عضو لجنة شكل ونظام الحكم بالهيئة أيضا، والأستاذ ضوء المنصوري رئيس لجنة السلطة القضائية، وأخيرا وليس آخرا الأستاذ منعم شريف رئيس لجنة الهيئات الدستورية المستقلة بالهيئة. سنناقش معهم سويا أسباب الاختلاف والخلاف بين أعضاء الهيئة، وأيضا مستقبل مشروع المسودة التي قدمت لمجلس النواب، والعديد من القضايا التي لها علاقة بصياغة الدستور. فلنرحب بهم جميعا ونبدأ الحوار. والآن كما هي العادة في برنامجنا سنبدأ بسؤال من الجمهور، ومعنا السؤال من الصالحة الشريف. مرحبا بكم. بداية، كيف سيتم الاستفتاء على مسودة مشروع الدستور في ظل الاختلافات السياسية والتسييرية للدولة؟ نعم، شكرا. دعوني أخذ في البداية رأي الأستاذ عمر. اولا اهلا وسهلا بكم ومرحبا بكم، وان شاء الله دائما الجمعه المباركه تكونوا دائما بخير. احييكم واحيي اهلنا في ليبيا وخارج ليبيا، واشكر الاستاذه اللي تفضلت بالسؤال. احنا طبعا هو مشروع الدستور قررته الهيئه التاسيسيه يوم 19/4 بمقر الهيئه التاسيسيه بمدينه البيضاء، والمجلس النواب يفترض وفقا لنص دستوري وجوبيا وفقا للماده التعديل السابع الفقره 12 أن يصدر قانون الاستفتاء حتى قبل الهيئة التأسيسية ما تخرج مشروع الدستور. ليش؟ لأنه يكون يطرح للاستفتاء خلال 30 يوما من اعتماده من الهيئة التأسيسية. فالآن احنا لنا أكثر من 8 أشهر تقريبا ومجلس النواب خالف النص الدستوري خلاف يعني مخالفة صريحة وواضحة، ويعني نطالب دائما أن مجلس النواب يصدر قانون الاستفتاء لغرض واحد، لتمكين الشعب الليبي من قول كلمته. احنا نتكلم على مشروع دستور، لا نتكلم على دستور، نتكلم على مشروع الكلمه الفاصله والنهايه فيه للشعب الليبي. فنحن لا نريد احد لا مجلس النواب ولا غيره ان يحرم الشعب الليبي من قول كلمته من ممارسه حقه الدستوري في تقرير مرسيل من خلال الاستفتاء بنعم ام لا على هذا المشروع. عمر، دعنا نستمع للاستاذه رانيا في نفس السؤال. السؤال كان واضح، هو كان في ظل الخلافات السياسية الموجودة في ليبيا. في ظل الخلافات السياسية الموجودة في ليبيا في صعوبة واضحة في إمكانية الاستفتاء، وقد قمنا حتى بمخاطبة المفوضية العليا للانتخابات وسألنا عن إمكانية الاستفتاء. أجابنا في حوار سابق أحد أعضاء المفوضية أن إمكانية الاستفتاء شبه مستحيلة في الوضع اللي تمر به ليبيا الآن. نعم، لدينا سؤال أعتقد من معاد الزروق. كان طبعا في ظل صراع القائم الآن في مختلف مناطق ليبيا وما شهده البلاد من انقسام سياسي ومجتمعي وجهوي واضح، هل أثر هذا الصراع والانقسام على أعضاء الهيئة التأسيسية لصياغة الدستور في إعداد المسودة؟ ممكن تعيد السؤال الأخير يعني؟ هل أثر هذا الصراع والانقسام على أعضاء الهيئة التأسيسية لصياغة الدستور في إعداد المسودة؟ نعم، واضح. أستاذ منعم في جواب. طبعا هو سؤال كبير شوية، الإجابة عليه تحتاج إلى إجابة عن سؤال آخر. ما هو الدستور؟ شنو هو الدستور؟ هل هو ميثاق جامع لأي مجتمع، تمام، تحت ظل نظام ديمقراطي؟ كل من يؤمن بدولة المؤسسات والقانون يجب أن يمثل داخل هذا المشروع. أي مشروع أي دستور أعشى أي فئة كانت نهايته أن يسقط بالدم. ولنا مثال على ذلك العراق، دارت هيئة دستورية لاجتثاث البعث. شو نهاية العراق؟ نحن مشكلتنا في ليبيا الآن لا نؤمن بالتنوع، لا نؤمن بالتنازل للأطراف الأخرى. فبالتالي هذا الانقسام اللي موجود في ليبيا يجب أن مشروع الدستور يضع الحلول له، ويجب أن مشروع الدستور يضع ميثاق جامع لكل هذه الرؤى، يعني الجميع يتناسل. فبالتالي هذا ما انعكس في مشروع الدستور. كل من آمن بالتنازل وتنازل عن جزء من آرائه وافق على هذا المشروع، والبعض الآخر وله رؤية في ذلك
لا أستطيع أن أطعن في أي أحد من زملائي يعني تمسك بآرائه، فبالتالي لم يوافق على هذا المشروع. الانقسام اللي موجود داخل ليبيا، الآراء السياسية المتنوعة، الآراء الدينية المتنوعة، يجب أن تنعكس في إطار دولة الحريات، دولة الحقوق داخل مشروع الدستور. واضح. أستاذ ضوء نفس السؤال يعني. أنا لا أعتقد بأن الخلاف الظاهر الآن في الحياة السياسية كان له تأثيرا جوهريا على صناعة الدستور. بالتأكيد أن الدساتير الناضجة هي التي يتم ولادتها في ظل بيئة قابلة لذلك المولود الجديد. ونحن نرى جميعا ونتفق معكم بأن المسار السياسي القائم في ليبيا والمسار الأمني ليس مهيئا لاستقبال العملية الدستورية. أنا أعتقد جازما بأن المسار الذي اتخذته الهيئة التأسيسية بالانغلاق على نفسها وعدم ظهورها للناس وعدم معرفتهم ما يدور داخل أروقتها هو الذي تراكم العديد من الأسئلة، وبالتالي جاء مشروع الدستور الذي وقع عليه كما ذكر زميلي 37 عضو من الهيئة التأسيسية، جاء وكأنه يعني مولود خارج الرحم، بمعنى أن الذين يعنيهم ذلك الدستور لم يسمعوا بأن الهيئة التأسيسية لصياغة الدستور قد ناقشت مادة واحدة منه. الليبيين محتاجين أن يعرفوا كيف ناقشت الهيئة فيما يتعلق بالشكل الحكم، فيما يتعلق بالحريات، بالسلطة القضائية، ماذا قالوا في مستقبل الأجيال القادمة. هذا الانغلاق الذي مارسته الهيئة على نفسها كان سببا مباشرا في إخفاق العملية الدستورية. واضح. دعونا نستمع إلى تعليق من الجمهور ومن ثم سأعود للأستاذ عمر. نعم. تحدث الأخ عمر النعاس عن موضوع الانقسام أو الأعضاء المقاطعين. سؤالي، يوجد بعض الأعضاء المقاطعين عن المنطقتين الغربية والجنوبية لجلسات الهيئة وسط خلافات حول مواد الدستور المتعلقة بالغرفتين التشريعية وصلاحيتهما، وذلك لمطالبهم بعض المكونات الاجتماعية الليبية كمكوني الأمازيغ والتابو. إلى متى سيستمر هذا الانقطاع ومتى تحل مشكلة الأقليات في ليبيا من الأمازيغ والتابو؟ طيب دعونا نستمع الأستاذ عمر، هو موجه السؤال الأستاذ عمر ومن بعد سنعود إليكم. تفضل. أنا نشكرك أستاذ عماد. أنا بس قبل ما نجاوب بنحاول نعلق على ما قاله السيد الضوء. يعني السؤال الأول هو الصراع. هو الصراع في ليبيا من امتى؟ من 2011 في صراع على السلطه، الصراع اللي في ليبيا صراع على السلطه. وواضح زي الشمس الامر. هناك من يريد الدوله شنو؟ الدوله هي عباره عن مثلث. الدوله شعب واقليم وسلطه حاكمه. الان في ليبيا عندنا شعب وعندنا اقليم، ولكن ليس هناك سلطه واحده في ليبيا. علينا ان نعترف بذلك، لا يمكن انكار الحقيقه، الحقيقه الان نحن ما فيش سلطه واحده تحكم ليبيا. هذا المشروع الهدف منه شنو؟ الهدف منه هو ايجاد سلطه واحده في ليبيا، ولكن مش سلطه وخلاص، سلطه مقيده بقانون. ليس السلطه يعني اللي في عقل حاجه بيديرها، لا، سلطه تكون مقيده باحكام القانون، وهذا هو الاساس اللي احنا نتكلم عليه. وعندما نتكلم عن 37 عضو نتكلم عن 37 عضو من كل انحاء ليبيا. بالنسبه للسيد عماد السؤال اللي سالته، يعني طبعا هو بكل صراحه الخلاف اللي صار بين الاعضاء الهيئه التاسيسيه كان هو خلاف اساسي، ليس في الاساس ليس هو وجود، لان الهيئه التاسيسيه لم تتخذ اي قرار قبل 19/4/2016 عندما قررت مشروع الدستور. هم كانوا مقاطعين قبل ذلك. يا سيدي تعال قاطع، اهلا وسهلا لك، ما تطلعيش في الاعلام وتقاطع، تعال قاطع وتكلم، قول انت المنتخب من اجل الشعب الليبي انتخبك من اجل شنو؟ من اجل الحضور داخل القاعه وتقول رايك. وبعدين في النهايه كذا كنا نحن نتكلم على رؤيه ديمقراطيه، الديمقراطيه تقول كل واحد يقول صوته، واللي صوته لا يصل الله غالب. هذه هي الديمقراطيه اذا كان احنا ماشيين في المسار الديمقراطي. بعدين حاجه ثانيه، النص الدستوري يقول 2+1. ما هي العله من الواحد؟ يعني الهيئه التاسيسيه انتخبت على قرار لجنه 60 اللي هي في 51 وهي 20 العله من الواحد ان لا يكون هناك 20 و20 من اقليمين فقط او من منطقتين انتخابيه فقط، لازم يكون في واحد على الاقل مشارك. احنا لما تم هذا المشروع اقر من 37 عضو من كل الدول الانتخابيه، وضحت من كل الدول الانتخابيه، ليس هناك واحد خارج هذه. طيب دعنا نستمع استاذ ضوء في رد على ما يقول استاذ عمر، مساله وجوب حضوركم لجلسات الهيئة وعدم المقاطعة. أنتم انتخبتم لتكونوا في داخل مقر الهيئة وتمارسوا أعمالكم، يمكنكم أن تقاطعوا وتعارضوا من خلال الهيئة. يعني أنا ذكرت في ملاحظتي السابقة بأن المسار الذي اتخذته الهيئة
هو الذي كان سببا في مقاطعة أو في اعتراض بعض الأعضاء على المنهج الذي اتخذته الهيئة. في عندما اتخذت الهيئة قرار جهوي مناطقي بتشكيل 3 لجان، لجنة برقة ولجنة فزان ولجنة طرابلس، وكل مجموعة اللي من طرابلس يدير دستور، واللي من فزان يدير دستور، واللي من برقة يدير دستور. هذا هو البيان الأول الذي قاطعنا على أساسه لجنة الدستور، لأننا سنكون أمام 3 دساتير. وهذا هو البيان الذي أشار إليه الأستاذ عمر نعاس. ثم نأتي في شهر مارس، يوم 8 مارس أصدر رئيس ديوان الهيئة رسالة بوقف أعمال جلسات الهيئة. في لجنة العمل كانت لازالت في الشغل، رتبت الترتيب للذهاب إلى صلالة، وهي القشة التي قسمت ظهر البعير. نحن اعترضنا على الذهاب إلى صلالة، ونحن نؤمن إيمانا جازما بأن الدستور يجب أن يصنع في ليبيا مهما كانت الخلافات ومهما كانت الاختلافات. نختلف ونتفق لكن نصل إلى دستور. لكن الذهاب إلى صلالة هو الذي قسم ظهر الهيئة، لأننا قاطعنا كما ذكر الأستاذ عمر النعاس، وأصدرنا بيان بأن ما يخرج عن صلالة لا يمثلنا ولن نقبل به. لماذا لو سمحت؟ لماذا؟ لأننا لم نعرف شيئا واحدا عن هذه التوافقات التي تمت في صلالة. من هم أطرافها؟ ماذا يريدون؟ ماذا قالوا؟ على ماذا اتفقوا؟ على ماذا اختلفوا؟ هذا الدستور ببساطة شديدة جدا تم ولادته في صلالة، وقمطوه في البيضة وأرسلوه إلى طبرق في خلال 3 أيام. لا يوجد وأنا أتحدى أي زميل يقول بأن في العالم في أكثر من 185 دستور، فيه دستور تم ديرانه في 3 أيام. طيب استاذ داود، 17 18 19 دعنا نستمع الاستاذ منعم اذا كان لديه رد، او الاستاذ هو سؤالين. نعم هو سؤالين. الاول اللي حكى به زميلي الاستاذ ضوء وممكن ايدوه في بعض الاخوه من الجمهور، الانغلاق داخل الهيئه التاسيسيه. لماذا الليبيين لا يعلموا كيف عمليه نقاش المواد الدستوريه؟ انا حنحكي معكم بكل صراحه، ممكن لاول مره نتحدث بها في الاعلام. كيف تبوا يا إخوة يتم مناقشة على الهواء، رغم أني أنا ممكن أكثر أعضاء الهيئة التأسيسية من طلب بنقل الجلسات على الهواء، ووصل بي لحظة أني أقسمت لن أحضر جلسة ما كانش مقول على الهواء. لكن شو كان رد أعضاء الهيئة التأسيسية؟ صب واحد قال كيف أنا علماني، أنا بتحدث عن الشريعة الإسلامية، كيف تبين تحدث لما نقول على الهواء مباشرة؟ كيف تبي نظرة الليبية؟ إذا كان أنت تبيني أتحدث بإرادة حرة، هذا الأمر لا يمكن أن ينقل على الهواء مباشرة. الآخر قال نحن موجودين في البيضة وأنا عندي توجه إسلامي، كيف تبيني أتحدث أنا بكل إرادة حرة؟ هذا كان موجود في الهيئة التأسيسية، يعني نقل الجلسات على الهواء مباشرة في مناقشة المواد الدستورية لا يسمح بإعطاء الأعضاء الإرادة الحرة أنهم يقولوا آرائهم بكل إريحية، رغم أني قبلها كنت أنا من أكثر الأعضاء الهيئة التأسيسية لمن طالب رسميا حتى بورقة كتابية بنقل الجلسات على مباشرة. النقطة الثانية، اللجان المناطقية. الأعضاء المقاطعين الآن لم يقاطعوا اللجان المناطقية، بعضهم صح، وأنا كنت واحد منهم أستاذ ضوء، أنا كنت واحد من الأعضاء اللي قاطعوا اللجان المناطقية، لجنة برقة وفزان وطرابلس، لكن هذه لم تكن المحور الخلاف الآن. المقاطعة اللي بعثها كانت في لجنة العمل، وليست على موضوع صلالة، كانت 3 شهور قبل ذهاب الهيئة التأسيسية في ورش عمل لصلالة لسلطنة عمان. المقاطعة الفعلية موجود البيان الآن عند الأستاذ عمر، موجود فيه التاريخ، كان بعد اللجان المناطقية اللي والله الحمد كنا مع بعض ووقفنا ضد اللجان المناطقية ال3 ومشاريع الدساتير ال3 والمناطق ال3، وأنا كنت موقع يا أستاذ ضوء في هذا البيان، وأنا لست مقاطع الهيئة التأسيسية، فبالتالي لا علاقة لذلك البيان بالمقاطعة الحقيقية. المقاطعة الفعلية كانت بعد اللجان المناطقية، وكانت قبل ذهاب الهيئة ب3 أشهر لصلالة، كانت على لجنة العمل تحديدا، على المسار الذي انتهجته لجنة العمل. طيب. وموجود البيان وموقع فيه. دعنا نستمع إلى رأي هنا من الجمهور وسنأخذ آراء أخرى أكيد. السلام عليكم. ما جمت ولا ميت متمدام. أكيد حروفي ولغتي لا تفهم من أغلب الليبيين، وهذا يعتبر عائق كبير. سأبدأ بما انتهى به السيد الكريم عضو هيئة الدستور في قوله إن دستور جامع لكل الليبيين. كيف يكون دستور جامع في غياب مكون أساسي من الشعب الليبي وهو الأمازيغ؟ سؤالي الآخر، نحن نختلف وراء اختلاف واضح في تحليل مسائل قانونية في هيئة صياغة الدستور، فما بالكم بدستور يعتمد لغات أساسية في الثقافة الليبية وهي الطوارق، إيموها والتبو وأيضا الأمازيغ.
كلغات وطنية ما اعتبره التفاف قانوني، سنقع في مشكلة كبيرة إذا كان مر الدستور بهذه الطريقة. يعني أنت تطالب يعني يكون اللغات تبوت ورق ولا مزغية موجودة مرسمة في الدستور؟ أطالب أن تكون لغات رسمية لكي يحفظ حقي. أنا عانيت من تهميش طيلة عقود، عربت ألسنتنا، أصبحنا نتكلم بثقافة غير ثقافتنا، والحرف التفينة هو أصل الثقافة الليبية. شكرا. تفضل أستاذة راني. أنا سأرجع لموضوع مقاطعة جلسات الهيئة التأسيسية يعني والقرار. الهيئة التأسيسية اتخذت قرار، صحح لي، بنقل جلسات الهيئة التأسيسية على الهواء مباشرة. وإذا مثلا وقف زميل لنا أو وقف الآخر، أليس هذا ضد الديمقراطية؟ اتخذ قرار وانتهى الأمر بنقل جلسات الهيئة التأسيسية. هذه اللي أنا أردت توضيحها. طيب لماذا لم يتم التنفيذ؟ اتخذ قرار بعدها ألغيه. لم يلغى القرار، لم نلغيه نحن أعضاء الهيئة التأسيسية. إذا كانت ألغتها لا لم نلغي القرار. أنا متأكدة أن القرار لازال ساري لليوم لنقل جلسات على الهواء. كيف ألغي القرار؟ أستاذ ضوي، يعني دعنا نجيب على سؤال الجمهور هنا، وهو مسألة غياب المكون أساسي إلى مزيغ من بداية تكوين الهيئة وانتخابها، وأيضا بعض المقاطعين لها من المكونات الأخرى. يعني كيف يكون هناك دستور بدون هذه المكونات؟ أنا أتفق مع السائل الكريم، لأن هناك تغييب حقيقة لجزء من الشعب الليبي، وكان يجب على هذه الشريحة من هذا الشعب أن تكون مشاركة فعالة في صناعة العملية الدستورية، لأن هي التي سترسم معالم المستقبل لأجيالنا القادمة. لكن أنا أعيد وأكرر بأن الهيئة التأسيسية رغم المحاولات المحتشمة للاتصال بإخوتنا الأمازيغ، إلا أنها لم تكن اتصالات جادة، وحتى اللقاءات التي تم يعني التقابل فيها مع بعض الأعضاء الأمازيغ غير الكونغرس الأمازيغي كانوا يرغبون رغبة جادة في الانضمام إلى الهيئة التأسيسية لصياغة مشروع الدستور. وإذا أردتني أن أجيبك على ما سألته فإنني سوف أعتذر، لأننا لم نناقش في هذا الدستور مادة واحدة من هذه المسودة، وبالتالي لا نعرف لماذا كيف دسترت اللغة الأمازيغية والتارجية والتبوية، لماذا دسترت، لماذا لم تدستر، يعني بمعنى أن دعنا نسمع أستاذ عمر في حرز مغلق. واضح أستاذ ضوي. اولا بالنسبه اعطينا وقت بس ارجوك. اولا بالنسبه للقول ان هذه مسوده الصلاله، هذه ايه تضليل صراحه واضح زي الشمس. لماذا؟ لان نحن الهيئه التاسيسيه بدات اعمالها يوم 21/4/2014. اول مسوده اللجان العمل اللي تكلموا عن اللجان النوعيه اللي كان السيد ضوي المنصوري رئيس السلطه القضائيه فيها واحده في حد لجانها، اول مسوده طلعت يوم 24 ديسمبر 2014. وهذه لكل تلقينا كثير من المقترحات وتم تعديلها الى المقترح الثاني يوم 26 فبراير 2015، المسوده الثانيه للجان النوعيه. بعد ذلك تم تشكيل لجنه العمل، وهي انتخبت من الهيئه التاسيسيه، وخرجت اول مسوده لجنه العمل في مدينه غدامس يوم 6 اكتوبر 2015. هذه كلها أنا ممكن اعطيك كم هذا جدول. خرجت للمناقشه. خرجت للمناقشه. ما تقاطعنيش بس معلش. لا للتاكيد. 6 اكتوبر خرجت من لجنه العمل تناقش. اين تناقش اللجنه المسوده؟ تناقش في القاعه الهيئه التاسيسيه، لا تناقش في على الاعلام. بعدين هنا بعد 6 اكتوبر الساده الافاضل قاطعوا ببيان رسمي، وعندنا البيان الرسمي موجود يوم 22 يناير، يقولون نحن لا يمكن نرجع للهيئه التاسيسيه الا بسحب المسوده. اي مسوده نسحبوها نحن؟ تعال اسحبها داخل القاعه. وبعدين مسوده لجنه العمل اقرت المسوده الثانيه يوم 3 فبراير 2016. الان شنو العلاقه بين مسوده رقم 2 اللي طلعت في 3 فبراير 2016 اللي هي تتكون من 220 ماده، ومشروع الدستور الذي يتكون من 221 ماده؟ شنو العلاقه؟ هل في فرق كبير جدا؟ ليس هناك اي فرق. 194 ماده موجوده. انا اعطيك كم المشروع هذا. 194 ماده موجوده زي ما هي، لم تغير فيها حرف واحد. ما تم التوافق عليه 27 ماده تم التوافق عليه من خلال 37 عضو، ومن بينهم السيد الافاضل السيد غير دقيقه، من بينهم الذين تم التوافق عليه المكونات الثقافيه اللغويه، وهم التبو والطوارق
اي بالنسبه للساده الامازيغ السيد دور المسطوري لم يذهب اليهم، نحن مشينا لهم في زواره، مشينا لهم في نالوت، ومشينا لهم في كاباو في الايام الاولى، هي التاسيسيه، وتم الحوار معهم. وبعدين ما هو موجود في هذا المشروع بالنسبه للهويه، راهي الهويه الليبيه، هي الهويه الليبيه الجامعه. اللغات كل اللغات ليست لغات وطنيه ولكنها لغات ليبيه، كل اللغات لغات ليبيه، هذا النص يجب ان يقرا كما هو صحيح. طيب دعونا نستمع استاذه رانيا لديها ما تقول. تفضل استاذه رانيا، وسناخذ من في محاججه دائما، انا اردت توضيح فقط. تفضلي. في محاججه دائما، في بيان، في مقاطعين، في اعضاء اخرين رافضين وغير مقاطعين. انا لم اكن مقاطع وحرمت من مناقشه المواد اللي يحكي عنها. يا سيد اني بالله اقرا هذا، بالله اقرا، ممكن تقرا هذا، اقرا اني بقرا هذا. طيب واضح، يعني انتم مدعوون لحضور جلسه الهيئه يوم السبت كذا كذا. تفضل اقرا وشوف امتى التاريخ. طيب تفضل. لا تفضل استاذ رانيا. انا اردت الفصل ما بين المقاطعين وحتى الرافضين. انت كان عندك اشكاليه في الهيئه ضروري ان تعالج، اخترت انت الحل دون الرجوع للاشكاليه، دون حل على الطاوله. بالله اقرا هذا. طيب اخر اجتماع لنا هنا في تونس تستطيع ان تقرا انت. ساعطيك ان تقرا اذا كان اردت ان تقرا، لكن تفضل ماده واحده من هذا الدستور. انا ساعتمد على التواريخ التي ذكرها زميلي الاستاذ عمر نعاس. اغدامس في 6/10/2015، وهي نتاج لجنه العمل الاولى. من ضمن قرار تشكيل لجنة العمل هو أن ما تنتهي إليه هذه اللجنة يجب أن يعرض على الهيئة التأسيسية، بمعنى جميع الأعضاء يجب أن يناقشوا هذه المسودة مادة. أنا أسأله بتجرد، لم تناقش مادة واحدة من المسودة الأولى. نأتوا للثانية يوم 3/2/2016، وهي الإشكالية التي حدث في لجنة العمل الثانية. وفي قرار تشكيل هذه لجنة العمل، عندما تنتهي لجنة العمل من أعمالها تعرض على الهيئة التأسيسية لصياغة مشروع الدستور. لم تعرض على الهيئة التأسيسية لصياغة مشروع الدستور 10 دقائق لنقاش مادة واحدة أو فقرة من مادة، وبالتالي كيف يمكن القول بأنها مسودة؟ المسودة سيدي، المسودة، أنا أتوجه إلى الإخوة، المسودة هي نصوص المواد الدستورية التي يناقشه الأعضاء، هي الأعمال التحضيرية لهذا الدستور، لأن هذا الدستور هو الذي سيتأسس على أساس كيف اتجهت إرادة صانعي الدستور، ماذا قالوا في المادة الأولى، وماذا قالوا في المادة 20، وماذا قالوا في المادة 50، كيف اتجهت إرادتهم. هذا لم يحدث في الهيئة التأسيسية، وأنا أتحدى زملائي أن يطلعوا في أي إذاعة 10 دقائق فقط ناقشت فيه الهيئة التأسيسية مادة واحدة. دعونا نستمع الى الجمهور ومن ثم سأعود اليكم جميعا. تفضل. سؤالي، هل في اعتقادكم ان دستور او مسوده الدستور خرجت او تمت الموافقه عليها من قبل 37 عضو من اصل 60 في مدينه عمان او عمان في صلاله، هل من المعقول او من المعتقد ان يوافق عليها شعب باكمله، وهو في اساسها لجنه ال60 منقسمه في حد ذاتها؟ طيب واضح. دعنا نسمع استاذ عمر، ارجوك الرد على اول بالنسبه معلش هذه معلومه مغلوطه اللي هي يعني هذا هو المشكله في التضليل. نعم. هذا المشروع اقر بمدينه البيضاء بمقر الهيئه التاسيسيه بمدينه البيضاء يوم 19/4. احنا نتكلم الان على ان 194 ماده من هذه المشروع تم اقراره. طيب ما الذي حصل في صلاله؟ لماذا ذهب؟ ورش عمل لوصول الى توافقات معينه، وخاصه بالذات مع الساده المكونات الافاضل، وهذا ما حصل. لكن انا نقرا لك هذه اللي يقول لك نحن ما حضرناش، لم يتم استبعاد احد يا اخواننا. راهو نحن لما جينا يوم 5/4، هذا رساله موجهه من الهيئه التاسيسيه. طيب ماذا تقول الى الساده اعضاء الهيئه التاسيسيه؟ انتم مدعوون لحضور جلسه الهيئه العامه يوم الاحد الموافق 10/4/2016 على تمام الساعه 10 صباحا بمقر مدينه البيضاء، وذلك لمناقشه مقترحات التعديلات المقدمه على اللائحه الداخليه، ثم وضع خطه لعمل الهيئه في المرحله القادمه. هذا يوم 5/4. نحن هذه اللائحه الداخليه، الطلب تقديم اللائحه الداخليه كان يوم 6/3 في طلب مقدم من 10 اعضاء من 12 عضو لاجراء تعديلات على اللائحه الداخليه. ما تم ارساله للساده الافاضل من بينهم ساده الحضور هو يوم 5/4. يا ساده يا فاضل تعالوا واحضروا ارجوكم باش نناقشوا هذا الطلب. ما حضروش.
هناك رسالة أخرى بتاريخ 14/4 ماذا تقول؟ أنتم مدعوون لحضور الجلسة العامة للهيئة التأسيسية رقم 68 يوم السبت الموافق 16/4/2016 على تمام الساعة 10 صباحا بمقر عمل هيئة بمدينة البيضاء، وذلك لاستكمال بمناقشة جدول أعمار المقر. ما يبوش يجوا. واضح يا أستاذ عمر، دعونا نستمع. تفضل أستاذ رانيا ومتمم. أعطونا حلول. أول شيء الرسالة الأولى اللي بعثت بتاريخ 5/4 بعثت من صلالة عمان وما كنتوش موجودين فيها في ليبيا. بعثت عندك نية تجي إن شاء الله حتى أنت قاعد في صلالة وتقول لي تعالي للبلد، أي جلسة بنحضرها؟ وأنت في نيويورك، كنت في أمريكا أنت. نعم. شنو هذا السؤال ولا؟ لا خلاص. مدة 3 أيام كنت في أمريكا. شو المشاكل في مهمة عمل رسمية. ما فيش عمل، في عمل هيئة تأسيسية. لا علاقة للموضوع، هذا تضليل على الناس. بعثتوا الرسالة وأنتم في صلالة عمان، لم نكن موجودين، لم تكونوا موجودين. ما تبعثليش رسائل وأنت برا ليبيا. وانت قانون 17 يقول اعضاء الهيئه التأسيسية متفرغين لاعمال الهيئه التأسيسية وليس. استاذ عمر دعنا نستمع وانتم سمعوا. نوضح. ما فيش أولا نحن خلي توضيح. مش اسلوب. جئنا لإظهار الحقيقة. نعم الحقيقة. ولكي تكون الناس في الصورة. طيب. لكن لن أسمح بممارسة التضليل. لماذا؟ احنا أصدرنا بيان منذ أن ذهب أعضاء صلالة إلى عمان أبدا، وذكرنا بالحرف الواحد بأن مخرجات ما ينتهي إليه الذين ذهبوا إلى صلالة لا يسري علينا. هذه أولا. ثانيا لو سمحت بدون مقاطعة. ثانيا أن الذين يقولون بأن لم يتم هناك الدستور لم يكتب في صلالة، يوم 19/4/2016 القرار الثاني الذي اتخذته الهيئة تضمين توافقات صلالة إلى مسودة الدستور. هذا يعني أن هناك توافقات حدثت في صلالة وتم تغيير زي ما ذكر السيد عمر النعاس الآن حوالي 28 أو 30 مادة من المسودة العمل التي الثانية وتم تغييرها في صلالة، ولذلك اضطروا أن يتم تضمين هذه التوافقات للجنة العمل. وهذه التوافقات نحن لم نحضرها، لم نشارك فيها، لم تذاع حتى في جريدة أو في إذاعة والله في حتى في موقع الهيئة لا وجود لها هذه التوافقات. واضح أستاذ. خدعنا نستمع للأستاذ منعم. تعقيب على الكلام على أنا بالنسبة لرحلة نيويورك كنت عندي 3 أيام فقط كانوا متواجدين في صلالة. ذهبت إلى مقر الأمم المتحدة، أعلنت أن رغبة الشعب الليبي في كتاب الدستور من داخل ليبيا، والفيديو موثق وموجود على اليوتيوب. طيب. هذه الكلمة بتاعي كانت مقر الأمم المتحدة. ما عندكش إذن من الهيئة. في رد على أنت اللي منعت من الهيئة. ما عندكش إذن أنت من اللي الهيئة. منعت. أستاذ عمر دعنا نستمع للسيد منعم لو سمحت. ما أعطاكش إذن. طيب تفضل أستاذ منعم. سنأخذ هنا بعد ذلك. أرجوك أستاذ عمر. تفضل أستاذ منعم. لا مش أسلوب. هو نبي نأكد على شيء بس والله أقسم بالله العظيم لم يحرم أي عضو من أعضاء الهيئة التأسيسية من حضور جلسات الهيئة التأسيسية، باش تكون الصورة واضحة. اللي كان يبي يحضر واللي كان ما يبيش يحضر ما يحضرش. الأستاذة رانيا فعلا ما كانش مقاطعة لكن لم تحضر حتى في جلسة يوم التصويت، وكانوا في أعضاء من البيضاء. الدكتور مصطفى الدكتور عبد القادر الدوران بغازي كنت أتحدث معه شخصيا ويقول لي كان عندي حالة وفاة وكان كذا يعني ما حضرش. 2 كانوا من البيضاء ومن دائرة البيضاء تعمدوا عدم الحضور لبوش ما نصوص الإصابة، وفيه اللي له 2 مقاطع عمل الهيئة التأسيسية. هذه نقطة. الشيء الثاني نحن ناقشنا يوم 7/3 في 2015، أنا كنت رئيس لجنة الهيئات الدستورية المستقلة، وأول باب ناقشناه في الهيئة وحددنا 64 يوم عمل لمناقشة مشروع الدستور. كان أول باب ناقشناه كان الهيئات الدستورية المستقلة وعرضناه، وكان نتذكر أن رئيس الهيئة جلس لوطة كنت أنا ندير في جلسة في لشرح الهيئات الدستورية ثم بدأت المناقشة فيها. تخيلوا هذا ما حدث. لو تسمح لي عشان نحكوا بكل وضوح. تفضل في عجالة. أنا نحاول. طيب سنعطيك بعد. قعدنا 37 يوم في مناقشة مفوضية الانتخابات. لا معلش 37 يوم. عندي تعقيب على طول. طيب تفضل أستاذ منعم. 37 يوم في مناقشة مفوضية الانتخابات. مفوضية الانتخابات الاسم ومادة آلية التشكيل وأعضاء من يديرون هذه المفوضية. الاسم تم الاختلاف عليه، ثم بعد ذلك المجينا من يديرون هذه الهيئات كمفوضية انتخابات.
صبوا مجموعه قالوا ضروري المراه تكون موجوده، نقعدوا 10 ايام باش توافقنا في تمثيل المراه داخل مفوضيه الانتخابات، ثم بعد ذلك اسبوع كامل على موضوع المكونات وان نحن عندنا الفيتو يجب نكون ممثلين في داخل هذه، وبعدين صبوا مجموعه قالوا مش نوافقوا على مجلس حقوق الانسان ما لم توافق على مفوضيه الانتخابات، فبالتالي مش حنوافق لك على هذه ما لم توافق لي مسبقا على ماده حنناقشها بعد شهر ونص. لذلك تم إقرار أن مشروع الدستور يحتوي على توافقات مركبة لا يمكن مناقشتها مادة، يجب أن يناقش ككتلة واحدة في توافقات جانبية. الأشياء هذه راهو كثير من الأعضاء المقاطعين ليسوا على دراية بها، واحد مقاطع 4 شهور ويجي الآن ويقول كذا والله كيف درتوا المادة كذا، أنت ما حضرتش النقاش اللي صار، ما حضرتش وإن صبينا شهرين كاملات من الساعة 9 الصبح للساعة 2 ولا 1 في الليل ونحن موجودين نتناقش كيف نوصل لتوافق على المادة هذه. تجيني بعدين تمام. وبعدين المقاطعة لم تكن بصلالة، أقسم بالله المقاطعة كانت قبل حتى مناقشة مشروع الدستور، كانت ونقدر نحكيها حرفيا لأني كنت في لجنة نحاول نوفقوا ما بين المقاطعين وما بين لجنة العمل، 3 كنا فيها، كنت أنا وكنت علي ترون وكان معنا الشخص الثاني، جلسنا مع سلم كشلاف وعبد الباسط نعاس في شقتهم وجينا للجنة العمل وحاولنا نوفقوا بينهم. المقاطعة كانت ما بين عمل لجنة العمل وما بين جلسات الهيئة التأسيسية. دعونا نستمع إلى تعليق أو رأي. سأعود إليك أستاذ رانيا، سأعود إليك، تفضل. السلام عليكم. عندي سؤال. بما أنكم توا يعني تعتبروا في كامل المسؤولية، يعني هذا مصير شعب، فما فيش أي قانون مثلا ينص أن الأشخاص المقاطعين يستبدلوا بأشخاص ثانية بما أنهم يخلصوا في معاشاتهم شهريا، ويعني مقاطعين وقاعدين في حياتهم ما لهمش اي علاقه بمعاناه الشعب، وقاعدين يعني ياخذوا فيها وكانها قضيه شخصيه، يعني مش مهتمين بمستقبل الشعب. يعني يا ريت لو في ناس تقدر تتنازل على مشاكلها الشخصيه لان الشعب حاليا قاعد يعاني. طيب واضح. استاذه رانيا ارجوك في رد، لا نريد ان ندخل في سجال، سنتحدث عن ارجوك فرصه كامله لزميلي وتطرق الى اسمي والى حضور او عدم حضور. تفضلي انت جاوبتي ولكن انت جاوبتي وتطرق ايضا، حضرت كل مناقشات الهيئه اللي تحدث عنها تاع الهيئات الدستوريه والمده اللي مضيناها فيها، هذه كلها كنت حاضره فيها، وتحدث وموه ان في 4 أشهر احد الغائبين، المرجو ذكر الاسماء لان احنا هنا في مواجهه وفي مكاشفه، لربما احد الحاضرين يتبادر الى ذهنه انا كنت غير موجوده. كنت حاضره كل المناقشات هذه، تحدث عن تفاهمات داخل الهيئه التاسيسيه مركبه، وان هناك من يفرض اراء، هذه هي حقيقه الليبيين وهذا كيف يفكروا الليبيين. وفي العديد من اعضاء الهيئه التاسيسيه هذا فكر غلط، هذا الليبيين وهذا اللي انتخبهم الشعب الليبي. اذا كان واحد يفكر بان انا نبي ناخذ وانا نبي نعطي، فهذا فكر خاطئ انتج مسوده خاطئه موجوده امامنا اليوم. هذا الفكر هو اللي انتج انا شن بنعطيك وانت شن بتعطيني. هذه هي أرجوك التوافقات المركبه اللي حكى عنها. وبالنسبه للشيء الاخر اللي هو موعد التصويت على المسوده، أنا نراهن في الأوراق كلها المتكدسة عند السيد عمار النعاس أمامك، هل توجد دعوة صريحة لأعضاء الهيئة التأسيسية بحضور جلسة التصويت على مسودة الدستور أمامك؟ أنا اعترضت على تعديل اللائحة الداخلية ولهذا لم أحضر الجلسة، لأن في تعديل اللائحة الداخلية وتقليص للنصاب القانوني. واضح أستاذ راني. الآن طيب تفضل أستاذ معن. أنا جاوب على الأستاذ. طيب كلكم ستجيبون، تفضل. هو تعديل اللائحة راهو ما ندرش في جيب لي فيها كان في صلاة يبعث. طيب تفضل أستاذ. نعم. هو تعديل اللائحة ما ندرش راهو في درناه من حواشينا. تعديل اللائحة كان في جلسة، وكانت الأستاذة رانيا في جلسة التعديل اللي هي ما احترضت عليه، مش عارف كيف احترضت عليه، ما كانتش موجودة أصلا. هذه نقطة. جلسة تعديل اللائحة الداخلية، جلسة رقم 6 طبعا لأن في مسبقا متخذ قرار بتعديل اللائحه الداخليه، واحنا معترضين على التعديل. هذا كلام قدم في جلسه يا استاذ. هذا كلام واضح. جايين تعدلوا تقلص في النصاب، ما نبيش نجي. غير تمام. طيب على فكره انا اعترضت على تغيير النصاب، لكن اعترضت من داخل الهيئه، وانا مشيت في قرار الهيئه، مش اعترضت من خارج الهيئه، وسجلت حتى تحفظي في محضر الجلسه، لكن نؤمن بالديمقراطيه، الهيئه قررت ذلك فمشيت في هذا السجال. نقطه تحدث عليها صديقي العزيز اللي هو برنامج الامازيغ. نعم تفضل. الامازيغ شكلت عده لجان.
اول لجنه مشت للمناطق الامازيغ واجتمعت مع المجلس الاعلى للامازيغ، وتم انتخاب لجنه في غدامس، وكنت احد الاعضاء الممثلين فيها مقرر تلك اللجنه، وكانت هذه اللجنه مهمتها التوافق النهائي على نصوص دستوريه مع المكونات اللغويه والثقافيه التبو والطوارق والامازيغ. جلسنا مع الطوارق واتفقنا معهم على النصوص الدستوريه وحلنا للهيئه. الامازيغ يعني قالوا نحن محترضين على الاعلان الدستوري من الاساس، فبالتالي نحن محترضين عن اي جسم ينبثق من هذا الاعلان الدستوري ومن ضمنها الهيئه التاسيسيه، فبالتالي نحن لا نعترف بكم ولذلك لن نجلس معكم على الطاوله. كان فيه رفض قاطع في الجلوس معنا رغم ان اللجنه اعطيت مهام الهيئه التاسيسيه، وبعد ذلك كان احد الحاجات الرئيسيه ان ممكن تلعب سلطنه عمان بشكل او اخر باعتبار مذهبها امازيغي انها تلعب غير الامازيغ فقط يجلسوا معنا على طاوله الحوار، يقعمزوا معنا على مناقشه نصوص دستوريه، وهذا الشيء لم يحدث. وقاعد البيان، وبيان كان في مؤتمر صحفي في الاعلام ان نحن نرفض الجلوس حتى مع ما تسمى بلجنه 58. هذه نقطه. النقطه الاخرى ما موجود في مشروع الدستور، وهذه بشهاده المجتمع الدولي اكثر مما اعطته اتفاقيه الامم المتحده في سنه 1992 اللي ليبيا طرف فيها، وهي اتفاقيه حقوق الاقليات اللغويه والاثنيه والثقافيه وغيرها. يعني ما موجود في هذا المشروع سواء يرتكز على المواطنه لكن يعطي التعزيزات اللازمه لضمان حقوق المواطن، ومستعد انا نجيك في 23 ماده موجوده ونتحدى في 187 دستور في العالم، في دستور واحد فقط تمام. ان اخذنا اللغه فقط، انا اللغه هي جزء من المطالب وليس كل المطالب تمام، ان في دستور في العالم مشى باتجاه التوافق مع المكونات مثل ما تم بهذا. انا قلت شيء واحد بس، انه يجب ان كلنا نتنازل، وراهو مثل ما في امازيغ عندهم حقوق راهو فيه ليبيين وفيه قوميين وفيه حتى متطرفين من القوميين داخلها، المتطرفين من كافه التيارات، فبالتالي مثل ما هذا اتاك خطوه ولا اثنين انت يجب انك تتنازل وتجي خطوه ولا اثنين، وبعد 5 سنوات تتغير الثقافه وتغير ليبيا الدستور حيتعدل. دعنا نستمع للاستاذ ضو في رده على مساله المقاطعين. هو الاستاذه رانيا يعني السائله تقول يعني اذا لا تريدون ان تحضروا الجلسات وقطعتم يجب ان يتم استبدالكم ويحضر من ينتخب من الشعب ويمثل الشعب يعني في الجلسه. للاسف الشديد هو تم استغلال هذه البيانات التي اصدرناها اعتراضا على ذهاب الهيئه الى صلاله، اعتراضا على صياغه مشروع الدستور في صلاله ابدا، وكان ذلك بعد انتهاء لجنه العمل الثانيه وطلبنا بان يتم الدستور في ليبيا. الآن نحن نتكلم عن شهر إبريل في سنة 2016 شهر 4، الآن لدينا 10 شهور. القرار الذي أشار إليه زميلي وهو تعديل اللائحة الداخلية في جلسة 67 كان في يوم 18/4/2016. نحن قلنا بأن هذا القرار باطل، هذا القرار لا يمثلنا، واتضح بأن القضاء فصل في الشق المستعجل ببطلان هذا القرار، وفصل في الشق الموضوعي أول أمس ببطلان هذا القرار، وهو ما عطلنا لمدة 10 أشهر. نحن قلنا لهم بعدما جاءوا من صلالة إذا أردتم دستور دعونا نجلس على دائرة مستديرة نسحب كل هذه الأشياء التي توافقتم عليها ولم نكن شركاء لكم ما كناش شركاء معكم في هذه التوافقات، نطرحها جانبا ونبحث المسائل الخلافية. الكلام هذا كان في شهر إبريل، لكن أصدقائنا الطيبون أصروا على تمرير المسودة، وأصروا بأن لن نسحب أي مادة منها، وأصروا بأن زي ما نقولوا إحنا مثل يا رومين يا نكس القرنك. طيب. إحنا عندنا 34 صوت أو 37 صوت. يا سيد دقيقة واحدة دقيقة واحدة. أولا نحن لا نتكلم عن نظام أساسي لجمعية استهلاكية، نحن نتكلم على دستور يبني المستقبل، دستور يؤسس للأجيال القادمة. الإعلان الدستوري واضح فيه، لو صدر هذا الدستور مخالفا للإعلان الدستوري فسيكون محلا للطعن عليه أمام المحكمة الدستورية، وسنضيع الوقت أكثر وأكثر وأكثر. طيب أستاذ راني أرجوك في المقاطعين، في نقطة المقاطعين ومن ثم سنذهب للأستاذ عمر. سأعود إليك أستاذ عمر، سأعطيك أستاذ عمر أرجوك. تفضل أستاذ راني بسرعة. في نقطة المقاطعين طرحتي استبدال. في لائحتنا الداخلية لا يوجد نص
يخاطب المقاطعين في الهيئة التأسيسية وكيف يتم معالجة هذا الموضوع؟ في موجود. أنتوا كنت من اللجنة اللي وضعت اللائحة من بداية أول يوم الهيئة. معلش أنا حنقول لك. معلش لجنة اللائحة الداخلية اشتغلت حتى في غياب الأعضاء واشتغلت حتى بعد إقرار مسودة الدستور وفي تعديلات قامت بها اللجنة. أنا بالنسبة لي معلش خلينا نكمل الموضوع. تفضل استاذ رنا. هذا ليش ما كان، وبعدين كان فيه العديد من الامور خليها تكون واضحه، كان فيه غياب في الهيئه التاسيسيه لمده 4 أشهر لمده 5 أشهر ولم تعالج من البدايه، فمن البدايه كان في خلل في رئاسه الهيئه وعدم معالجه وعدم ضبط الامور داخل الهيئه، فبعدها اللي بتجي تطبق على هذا بيقول لك ليش ما طبقتش على فلان؟ خلينا نكون صرحاء. طيب. لم تطبق لائحتنا الداخليه داخل الهيئه التاسيسيه كما يجب. طيب استاذ منعم، نعم. في مساله المقاطعين وتم سادة الاستاذ عمر. هو بالنسبه انا كنت في اللجنه اول ما جت الهيئه يوم 21/4 في 2014 تمام ولا كانت فيه ماده لا تتحدث عن المقاطعين مباشره، لكن تتحدث عن من يتغيب على 5 جلسات متتاليه او 10 جلسات منقطعه يتم التصويت باقالته بثلثي الاعضاء. هذه موجوده في اللائحه، وانا كنت احد الاعضاء اللجنه اللي صاغوا هذه النقطه. هل طبقت هذه اللائحه؟ لم تطبق هذه اللائحة لعدة أسباب. تمام. أولا مع العلم راهو نحن عندنا جلسة يوم 20 وسيتم في دعوة عامة للأعضاء 20 ديسمبر يعني بعد 7 أيام. تمام ولا لا؟ رئاسة الهيئة ولا رئاسة الهيئة من حق رئاسة الهيئة أن تدعو الاجتماع. أنتم عندكم علم وإحنا ما عندناش؟ لا بس كيف بيجي؟ هل أنت عضو زيك في الهيئة التأسيسية كيف تعلم مسبقا أن هناك جلسة يوم 20 قبل أن أعلمها؟ هل سحبت مني عضوية في الهيئة التأسيسية؟ توجيك لأن في اللائحة نعم في اللائحة الداخلية في أن يتقدم 10 أعضاء من الهيئة التأسيسية ويطالبوا بمادة معينة أو يطالبوا بجلسة، فتقدمنا نحن 10 أعضاء بعد الحكم اللي تكلم به الأستاذ ضوء إلى رئاسة الهيئة التأسيسية وطلبنا بعقد جلسة لمناقشة هذه النقطة. موضوع المقاطعين حيكون في جلسات وهذا حيسري على الكل، اللي بيحضر ويقاطع يحضر داخل الهيئة التأسيسية ويناقش، واللي بيقاطع يتم التطبيق عليه اللائحة الأولى قبل حكم المحكمة، يعني حنعود اللائحة الأولى اللي لا غبار عليها سيتم تطبيقها على المقاطعين. هل اللائحة أنا عندي سؤال زي هل عندي سؤال والله زيني زيكم. هل من خالف الإعلان الدستوري المؤقت يحق له الرجوع والجلوس داخل الهيئة التأسيسية وتمثيل ناخبين مجددا؟ طيب شنو اللي يترتب عليكم؟ طيب خلينا نسمع سؤال. خلاص تعالوا يوم 20 ونقعمزوا مع بعض. اعترف بأخطائك قبلها. اللائحة الداخلية التي تم الطعن في المحكمة والمحكمة قبل الطعن والآن سيتم الرجوع مرة أخرى لاجتماع في الهيئة، ماذا عن الآثار التي ترتبت على الإجراءات التي حدثت أثناء تطبيق اللائحة الداخلية؟ الآن الحكم معدومة بحكم القانون يعني حكم القضاء. هو معلش بس أعطيني تفضل أستاذ عمر. أول بالنسبة للسيدة الفاضلة تكلمت بدري عن المقاطعة. نعم. خلينا نقول لكم حاجة يا إخواننا، راهو شنو هو المقاطعة؟ أول شنو هي الهيئة التأسيسية اللي نتكلموا عليها؟ راهو نحن رانا أعضاء منتخبين من الشعب الليبي لغرض إيجاد نتيجة واحدة وهي خروج بمشروع دستور للشعب الليبي، هذا الهدف الأساسي. ليس هناك شيء في الإعلان الدستوري ولا في قانون 17 يقول مقاطعة. ماذا يقول النص القانون رقم 17؟ كويس؟ بالنسبة للائحة الداخلية تتولى المادة 46 تتولى الهيئة التأسيسية دون غيرها وضع لائحتها الداخلية، يعني من يقوم بوضع اللائحة الداخلية هي الهيئة التأسيسية وليس عليها رقابة من أي أحد، هذا رقم 1. عندنا المادة 47 شو تقول؟ تقول يكون عمل أعضاء الهيئة التأسيسية على سبيل التفرغ التام بموجب أحكام هذا القانون. عندنا المادة 52 تنتهي العضوية الهيئة التأسيسية بأحد الأسباب الآتية، يا إما الوفاة أو المرض أو صدور حكم قضائي بات أو استقالة عضو أو إقالته أو عزله. ليس هناك شيء يتكلم عن المقاطعة. وشنو أخرى قال النص رقم 52 وهذا إجابة على سؤالك. المادة 52 النهاية بلك تقول شنو؟ على أن يتولى شغل المقعد الشاغر المرشح التالي في عدد الأصوات للعضو المنتهي عضويته بدائرة الانتخابية. الآن السؤال الذي نحاول نحن نطرحه بالنسبة للسيدة تتكلم عن اللائحة الداخلية، السيدة رانيا بالذات يوم 15/2/2015 موقع علي طلب بالتعديل اللائحة بما في ذلك مناقشة خليك صريح ديمقراطيا. أنت جتني زميلتي بتناقش قلت وقعت بماذا صوتت ضد تعديل اللائحة الداخلية. خليك بين الحقائق. شو صوتت؟ ما هو قراري داخل الهيئة التأسيسية؟ أستاذ عمر تفضل أستاذ عمر. الطالب شنو يقول؟ يقول نحن الموقعون أدناه
بس اللائحه تصدر نطلب منكم نطلب منكم دعينا نستمع اليه وانتم ساعدتوا واجب ارشيف الهيئه التاسيسيه، لا يحق لك ان يكون لك ارشيف الهيئه التاسيسيه. ارشيف الهيئه التاسيسيه ملك المقرر. استاذ رانيا ارجوك استاذ رانيا دعينا نستمع اليه ثم ساعود اليه. خلينا نتكلم. ارجوك. نعم مين جاب الورقه اللي عنده؟ خير ما عنديش انا. هذا موجود في كل طيب. نحن الموقعون ادناه، هذا النص. نحن الموقعون ادناه. طيب. نطلب منكم تعديل المادتين كذا وعندنا 12 عضو موقعين السيده رانيا والسيده محمد التومي وغيره. شنو هن بس تتعلق بالحضور والغياب بتعديل النصاب. المذكوره في حرفيا ان لا يمكن ان نوصل للنصاب. بالنسبه طلب مناقشه يعني نفس اللي احترض بما اورده السيد ضوء المنصوري بما اورده السيد ضوء المنصوري بخصوص احكام بخصوص ما اورده السيد ضوء المنصوري بخصوص احكام المحكمه. نحن نحترم القضاء ونحترم الحكم، المحكمه صغيرا ام كبيرا، ولكن هناك آلية للطعون. نحن في كل الاحكام اللي صدرت هناك طعن بالنقض امام المحكمه العليا، واي حكم اخر سوف نطعن بالنقض، هذا حق. ولكن راي السيد الضوء المنصوري في حكم المحكمه العليا اللي صدر يوم في الطعن الدستوري يوم 17/61 صدر في 10 نوفمبر، وكلم السيد منصوري رايه الشخصي شنو يقول؟ يقول ان المحكمه العليا بدوائرها المجتمعه غير مختصه بنظر الطعون على النصوص الدستوريه الوارده في الاعلان الدستوري، لان ذلك مخالف للنص الماده 38 من الاعلان الدستوري التي اعطت اختصاص لمجلس النواب الحالي في اجراء اي تعديل دستوري بالالغاء او باصدار اي حكم اخر. ومن ثم وهذا راي السيد، ومن ثم فان هذا الحكم لا يعدو كونه حكما معدوما يكفي الالتفات عنه ولا يرتب اي اثر قانوني. الان هل من الذي يحترم احكام القضاء؟ نحن نحترم احكام القضاء وسوف نطعن بالنقض ونحترم احكام المحكمه العليا اللي هو الحكم النهائي اللي هو الدوائر المجتمعيه. انت والاستاذ ضوء لاننا سناخذ اجابات من اول شيء هو ليس دستور السيد ضوء ولا دستور رانيا الصيد. طيب. تخصيص وشخصنه الامور في جلسه مساءله على الاقل امام الليبيين مخجل جدا. هذا اول شيء. ثاني شيء الورقة الآلية المشاركة في الهيئة التأسيسية، إذا كنت ترغب بطرح أي موضوع داخل الهيئة التأسيسية فعليك أن تجمع 10 توقيعات. أنا زميلي جاء طلب مني يرجوني أن يناقش هذا الموضوع بالديمقراطية وبالطبيعي جدا أن أوافق. أنا أطالب بقراري داخل الهيئة التأسيسية. طيب. المخجل جدا الآن أننا نتسارع على الحقائق، والحقائق موجودة وموثقة. أرشيف الهيئة التأسيسية وتوثيق الهيئة التأسيسية هو ملككم، وأنتم من يحكم من الصادق ومن الكاذب، وليس أعضاء الهيئة التأسيسية. طيب. لأن ضروري جدا أن تنتهي هذه المهزلة. متى تنتشر؟ تفضل أستاذ ضوء في عجالة لأن سنأخذ الجمهور المرة القادمة. يعني مرتبط جدا وأشكر الBBC على هذا اللقاء الذي سمعت فيه من زملائي اعترافهم بالأحكام القضائية. كانوا يقولون بأن الهيئة لا سلطان عليها، يقولون إلا الله. كانوا يقولون بأن هذه الهيئة هي منشئة للسلطات، وبالتالي لا يجوز لأي جهة مهما حتى ولو كان القضاء أن يراقب أعمالها. الآن اتضح بعد 10 أشهر من اللجوء إلى القضاء، اتضح بأن كل القرارات التي اتخذتها الهيئة وأولها قرار اللائحة الداخلية كان قرارا مخالف للإعلان الدستوري. طيب. وصدر فيها حكم في الشق المستعجل وفي الشق الموضوعي، وهم الذين أضاعوا طيلة 10 أشهر من عمل الهيئة التأسيسية. هذه واضحة النقطة الآن. تفضل. عليك السلام. انتم قاعدين تخدموا في ليبيا وكل شيء تمر تمام، ما تفقدوش، اتفقتوا على 194 ماده، تمشوا لصلاله تتفقوا في 3 ايام وتجي تقول هذا الدستور، شو المنطقيه؟ بعدين يا استاذ نعاس قال لك استاذ منصوري هم 27 ماده اتفقنا عليهم في صلاله، شنو الشيء الكبير؟ 27 ماده. وسؤال تعقيب بسيط على الاستاذ راني، ادعونا ما ادعوناش ادعونا، شنو عفوا هو فرح؟ انت مسؤوله، انت مسؤوله، مش فرحوا باش يدعوك ما يدعوكش. شكرا. دعونا نستمع. مش موجودة الهيئة في صلالة، هذا تمام. لك حق الرد بعد أن نستمع لباقي الجمهور. أرجوكم دونوا. لا من صلالة. أرجوكم. تمام. أستاذ تفضل، وراءك بالضبط، نستمع إليه. آخر سؤال الجمهور. الآن بيدي مسودة وأنتم تتحدثون على مسودة واثنان وثلاثة، إحداها في صلالة والأخرى في ليبيا والثالثة لا أعلم أين. نعم. متى سوف تكون في يدي مسودة يعني أبدي رأيي فيها في استفتاء من دون أن يرتابني شك في أنها خارجة من جهة أخرى؟ السيدة التي بجانبك إذا كان لديك اللي عندك نفس اللي عندك لا تتغير من هناك. نعم تفضلي. نفس اللي عندك.
غادة الشريف إعلامية من مصراتة. سؤالي يعني باعتبار أن في ليبيا الآن توجد عدة حكومات، والآن الشعب لا يعرف لمن يلجأ حين يريد شيء من إحدى الحكومات. المفروض تكون حكومة واحدة طبعا، ولكن الآن في صراع واضح على السلطة. فهل كان لجنة صياغة الدستور يعني دور في حل هذا الصراع على السلطة، أم أن خلافكم واختلافكم ورفضكم وانقطاعكم الذي يبدو أنه موجود بوضوح الآن عندنا، فهل هذا يزيد من حدة الصراع السياسي والسلطوي في ليبيا أم لا؟ شكرا جزيلا. شكرا جمهوري الكريم. يعني السؤال أخير هو الآن، آسف لأن الوقت داهمنا ويعني وسبقنا وكان الحديث ممتاز وشيق. السؤال الأخير يعني هل الأعضاء الآن هناك أمل في أن تعودوا للعمل من داخل الهيئة؟ والسؤال الآخر لكم أنتم وهو مسألة نعم سؤال آخر، هل أنتم مستعدون للتوافق وإيجاد حلول للهيئة؟ تفضل أستاذ ضوء. نحن أصدرنا بيان أول أمس منذ أن صدر الحكم من دائرة استئناف محكمة البيضاء، واعترفنا فيه يعني بالحكم القضائي. احنا أعضاء الهيئة التأسيسية، وإحنا أعضاء الهيئة التأسيسية قبلك وبعدك. ثانيا أن نعترف بهذا الحكم ونحن مستعدون للعودة إلى الهيئة التأسيسية وأن يطرح مشروع الدستور في شكل حراك مجتمعي. أنا أجزم بأن هذه الهيئة لوحدها غير قادرة على صناعة الدستور، وبالتالي لابد من حراك مجتمعي، لابد من الشباب يشارك في هذا الدستور، لابد من المثقفين يشاركون في هذا الدستور، لابد من المجتمع يعرف كيف يتم صناعة هذا الدستور. أما أن تأتي مجموعة وأنا ضمنهم وأن أجلس وأقفل علي غرفة مغلقة وأقدم دستور زي اللي تفضل الأخ بعرضه الآن، هذا ليس دستور. الدستور هو الذي يتفاعل مع الناس، هو الذي تسمع به الناس وتسجل ملاحظاتها عليه، لأنه هو الذي يرسم معالم المستقبل الواعد. أستاذ ضوء، دعنا نستمع أرجوك أستاذة رانيا بإيجاز لأن الوقت يعني بإيجاز. الهيئة التأسيسية عاجزة تماما. إذا رجعت الهيئة التأسيسية والتأمت مجددا، أنا نبشركم بأن في نظرية منتصر ومهزوم أصحاب الحكم والآخرين، فلن يكون أي شيء إيجابي إلا إذا دعينا لحوار وطني مجتمعي يشارك فيه الجميع ليكون الفيصل. وندعو أيضا النخب والمهتمين بالشأن الدستوري أن يكونوا محكمين بين أعضاء الهيئة التأسيسية. طيب أستاذ منعم. نعم، وفي سؤال سأل الأستاذ، هل الدستور هو ثقافة أو نصوص؟ الدستور كلا الأمرين، ثقافة ونصوص، لا يمكن أن يكون أحدهما دون الآخر. الشيء الثاني، هل أنتم مستعدون للتوافق؟ أنا أتحدث الآن لأن الهيئة لم نجلس الآن ونأخذ في رأي الهيئة، لكن أتحدث عن رأيي الشخصي. نحن يعني سنقبل أي مبادرة للتوافق ما دام تدفع باتجاه مصلحة ليبيا. هذه نقطة رئيسية. النقطة الثانية، باش تكون الصورة واضحة، الهيئة التأسيسية هناك 37 عضو عندهم مشروع دستور، أو على الأقل عندهم رأي واحد بالرغم اختلافهم اللي موجود فيه ما بين يساريين ويمنيين، لكن في نفس الوقت راهو الهيئة ليست منقسمة على نفسها، فيه آراء متعددة، حتى المقاطعين والمحترضين لا تجمعهم رؤية واحدة، فما بين الأقصى اليمين إلى أقصى اليسار. شكرا. عمر. طبيعي. نعم، شنو هي القيمة الحقيقية للدستور يا أخواننا باش نعرفوها كويس؟ القيمة الحقيقية للدستور، والسيدة الفاضلة تكلمت قالت فيه 3 حكومات وممكن حتى 10، وممكن هناك حتى مراحل انتقالية قادمة قد مش عارف كم تقعد. الدستور هو الذي يضمن مرحلة استقرار حقيقي، مرحلة سلام، مرحلة نهاية المرحلة الانتقالية وبداية مرحلة الصغار، حيث يكون الدولة السلمية على السلطة. ما يتضمنه هذا المشروع بكل صراحة هو يتضمن الحفاظ على وحدة الدولة الليبية من خلال مدى الديباجة إلى النهاية، يتضمن نظام حكم ديمقراطي حقيقي وفقا للدولة السلمية على السلطة. دقيقة معلش، هل تقبلون التوافق يعني لعدد الأعضاء؟ بدري السيد يتكلم يقول شنو حقوق الرجال. هناك نصوص في هذا المشروع يتضمن حقوق الرجال القادمة من الثروات الليبية في النفط. هذا المشروع يتضمن يا اخواننا، لما قلنا لكم راهو كل الليبيين فيه هذا المشروع، هذه الخريطة
وانا حنعطيك كم هذا أرجوك الخريطه أستاذ تتضمن عمر. شنو كل أستاذ عمر. الليبيين الذين شاركوا في مشروع الدستور. عندما قمنا بجولات في ليبيا هناك واضح. من أستاذ لم عمر. يشارك. مشينا الغدامس، مشينا أستاذ عمر. الغاط، مشينا سبها، أستاذ مشينا عمر. كل مدن الجنوب وباري أستاذ غيرها عمر. والجال راينا عمر، مستودعات أرجوك. النفط. نحن نتكلم أرجوك. على الوقت مشروع يحل دائما يا أستاذ السلطه، عمر، يجب أن ننهي الحلقة الآن. أستاذ عمر، يحل هذه المشكله. سأضطر إلى نقطع عليك الكلام. أستاذ عمر، الخروج من مرحله الصراع المسلح على السلطه مرحله دولة السلم. أستاذ عمر، نحن الان نشوف شكراً الليبيين جزيلاً مشردين لك. داخل ليبيا شكراً وخارج جزيلاً ليبيا. لك يا هذا هو أستاذ الحل عمر. الحقيقي. أستاذ هذا عمر. المشروع هو الحل أستاذ الحقيقي عمر، شكراً لبناء جزيلاً ليبيا لك. جديده، لبناء ليبيا جديده، لبناء ليبيا جديده. ضيوفي أشكركم جميعا على الحضور هنا. أشكر الجمهور الحاضر معنا في هذه الحلقة، كنتم متفاعلين بشكل إيجابية. وأيضا أشكر جمهورنا الذي يشاهدنا عبر شاشات التلفزيون في كل مكان. تقبلوا تحياتي، أنا رأفت بالخير، كنت معكم في حوار مشترك، وإلى اللقاء.